السلام عليكم إخوان أخوات. واحد الجولة في فندق سندباد بأكادير. واحد الفندق صغير ولكن زوين، صغير ومحيدق زوين صراحة، ديال جوج الناس من داك شرفاه. هادي الساحة اللي قدامو، هاديك السينما الصحراء. الساحة اللي قدام الأوتيل. كاينين ريستورات قدامو، اللي بغى ياكل فطار، اللي بغى يفطر، اللي بغى يدير مثلا تقهيوة، واللي بغى هانتوما كيف تيبان لكم نخيلة في الساحة مباشرة. هذا هو الفندق، غادي ندخلو للفندق، نشوفو لا ريسبسيون، نطلعو نشوفو لا شومبر ونشوفو كيفاش داير داكشي. الثمن 300 درهم دو بيرسون، وفيه لا بيسين، بيسين صغيور تا هو ديال هادي بلان فين يجلس يدردش شوية مع الأصدقاء، إلا جاو شي صاحبو ولا هو العائلة. قدر مثلا يريح في العشية مثلا بور بخوندغ ان كافي ولا شي حاجة، ياخد قهيوة. هادي لا ريسبسيون، هي هادي لا ريسبسيون. هانتوما محيدقة حتى هي، انسان الا بغا يتسنى مثلا نوبتو ولا شي حاجة، التصاورات والمسائل ممكن نتا الا بغيتي تهز شي كتيب مثلا تقرا، الا كنتي مبلي بالقراءة. ولو انه دابا البورطابلات ما خلاو ليك هانتوما هذا واحد الكولوار باساج، تمشي ديريكت لواحد القاعة فيها اللايف الميوزيك وداكشي، موسيقى وداكشي، الناس اللي يهز عليهم موسيقى. هاد التصاورات لا ريسبسيون شتيها، السيد ديال لا ريسبسيون لعمرها دار تصاور ديال العائلة الملكية. ونطلعو البريمير ايطاج. هانتوما صورة من التراث، هانتوما تا الممر فيه الموكيت داكشي زوين محدق. تنجي لهنا بزاف صراحة هاد لوطيل مع العائلة ومع المدام. فاش نجي انا والسيدة عندي تنجيو ليه 300 درهم صراحة، وقريب لكلشي، هو في البرج قريب لكلشي. هذا الكولوار باساج هذا الكولوار قربنا لا شومبر فين نازلة هي ديال لا شومبر. ندخلو هانتوما كاين لي دوبل مع لي سامبل، على حسب الا كان عندك شي وليد صغير ولا جبتيه معاك ولا شي حاجة. نتوما داكشي على قد الحال. المهم زوين زوين صراحة. هذا الدوش والطواليت وبلاكار وواحد البالكو صغير. هانتوما شتو هاد البالكو، ها هو البالكو دايرين فيه كريسي لو بغيتي تجلس. كاين للاسف الاشغال هنايا تيقادو في هاد الطريق اللي قدام حدا لوطيل، تيقادو فيها. عرفتو اكادير كلها مقلوبة، كلها شونتي. وروينة صافي قلتلك راه كلها اكادير خدامين فيها، كلها خدامين فيها. ما عرف هاد ليفيزا صغيرة داكشي. المهم اش خلى هذاك ان دو تخوا محسوب داكشي. نطلعو نطلعو للسطح لا بيسين، نطلعو نشوفو لا بيسين. هذا الكولوار مع مظلم شويه على حساب غير التصوير، ما هو ما مظلمش. التصاورات ديما غادي معاك تصاور، تصاور في الجناب وفي المسائل. عامر تصاور صراحه. نطلعو مع الدروج. هانتوما شو التصاور ديال داير في الحيط، تياخدوهم من التراث ديال المنطقه، فهمتي. مع اكادير وداكشي دايرين داكشي ديال الاركان، دايرين تا الدروج دايرين لهم الموكيت. صراحة الجو رائع،
طيراس سولاريوم اللي هي فين دير. دابا نمشيو لتما نشوفو، طلعوا لهاد المسبح صغيور، تشوفو داكشي بحال شي مسبح بريفي، مسبح بحال شي مسبح بريفي. هانتوما شتو دايرينو في السطح، ها هو داكشي من برا. المهم تعوم، شتو لا فيو من لا طيراس من السطح. راه هو اكاديرو فلا، داك هو الجنب ديال اكاديرو فلا. المهم هنا كيف تتبان لكم لا طيراس السطح هو اوتيل قديم، زعما عنده تاريخ، عنده غنزلو هنايا شخصيات معروفين. هانتوما لا بيسين داكشي زوين حدو قدو. هذيك البنيه الصغيره هذيك هي تتعوم. هذه الساحه اللي قدام لوطيل، هذا حدا اوطيل ماسا. نجيبو دويره في هاد لا طيراس. على حساب الانسان لا بغى يتشماش، لا بغى ياخد الوقت ديالو هنايا قهيوه، طيراس سولاريوم. صراحة من برا الانسان لا بغى يتشمش ولا بغى ياخد واحد قسط من الراحة، راه الدوشات شتيهم، الدوشات هادو. المهم جبنا بكم دويرة، عطيناكم فكرة وصافي، بأنه الإنسان راه ماشي بالضرورة ياخد واحد لوطيل اللي داير 2000 درهم 3000 درهم 4000 درهم. إلا في المستطاع الله يعاونو، لا ما في المستطاعش، راه الإنسان يقدر مثلا ياخد على قدو مثلا واحد 300 درهم صراحة دو بيرسون. والله إلا تناخدو بعض المرات تتنزل كاع 250 جوج الناس في شي بلاصة ما كاين لا بيسين لا والو بعيد، وتقدر تاخدها كاع في سميتو. هذا أنا غادي تحت الماء، السباحة